فين الحكمة لما كان دين الإسلام هو الدين الوحيد اللي لما يغزى، يعني غير المسلم يغزو المسلم، يدخل غير المسلم في الإسلام؟ فين الحكمة من كده؟ مش لكده ممكن يكون الحكمة عشان أقول لك إن ده من تمام سماحة هذه الشريعة ومن تمام أحقيتها، لأن الغير المسلم المنتصر إيه اللي يخليه يدخل في دين الإسلام؟ إذا كان غير المسلم أصلا، أو إذا كانت الشعوب بتحارب أصلا عشان تجبر الشعوب غيرها على الدخول في دينها، فإزاي تكون أنت غير مسلم ومنتصر وتدخل في دين المغلوب؟ ده من العجائب، ولا يمكن ده يحصل إلا والدين ده هو الدين الحق. وحصل ده في أوقات كتير في التاريخ، ومن أشهر ده المغول المتوحشون، يعني هم منتصرون وبعدين هم دخلوا في الإسلام. ولذلك هرقل عظيم الروم ملك الروم لما كان أبو سفيان عنده قبل إسلام أبي سفيان في وقت صلح الحديبية وسأله عن النبي صلى الله عليه وسلم بما يأمركم، قال بالصلاة والزكاة والعفاف والصلة. يعني الإسلام بيأمرك بإيه؟ فرد عليه هرقل فقال: إن كان ما تقول حقا فإنه نبي، وقد كنت أعلم أنه خارج ولكن لم أظنه منكم، ولو كنت عنده لغسلت قدميه ولا يبلغن ملكه ما تحت قدميه.